عمرك فكرت قبل كده ايه اللي ممكن يحصل لو الحيوانات شنت حرب ضدنا احنا البشر؟ هتقولي هو ايه اللي يخليهم يعملوا كده؟ هقول لك اسمع الحبه دول. كل سنه بيتم ذبح وقتل اكتر من 70 مليار من الحيوانات المختلفه عشان المتعه والحصول على الفرو بتاعهم والجلود واللحم طبعا. طب ما لازم، امال هنجيب عكاوي منين؟ ماشي يا امور، بس كده هنكون بنخلص على 5.8 مليار حيوان كل شهر او 2000 في كل ثانيه. والله عندك حق، كده عكاوي كتير قوي. تخيل بقى لو الحيوانات قامت بحرب لإبادة البشر، فكر معايا كده ممكن يعملوا كده ازاي؟ ازاي؟ قولي ازاي. هتكون البداية بهجمة من الحيوانات الأليفة. القطط لوحدها هتغتال 400 مليون شخص اللي هم أصحابها، لأن القطط بتتسلح بأكتر المخالب حدة على وجه الأرض. واد يا فوزي، خد القطة بوسي بتاعت أختك واذبحها بسرعة. هيحاول الناس الهرب ولكن من غير فايدة، لأن القطط بتجري بسرعة 50 كيلو متر في الساعة. وأسرع واحد بيجري من البشر يوسين بولت، بيجري بسرعة 43 كيلو متر في الساعة. الكلاب بقى هيجي دورها بعد كده. لا، أنا بخاف من الكلاب. ما تخافش، هما مش هيلحقوا يعضوك، هتكون مت بس من صوتهم لما يتلموا عليك، عشان هما بينبحوا بقوة 110 ديسيبل، وده بيعادل صوت طائرة نفاثة على ارتفاع 300 متر بس. وطبعا الناس مش هتعرف تنام بسبب النباح المتواصل، واكيد هيجي لهم بعد فترة انهيار نفسي، والامر هينتهي اكيد بالانتحار. لا مش معقول اللي بتقوله ده. خلي بالك انا ما قلتلكش ان كلب عض حد ولا ان في كلاب شرسة لدرجة ما تتخيلهاش. خلاص يا عم، غير لنا السيرة دي. بعد كده هيهجم الجراد. كل سرب من الحشرات فيه حوالي 50 مليار حشرة. لهوي. وده يقدر يدمر 200 ألف طن من المحاصيل كل يوم، وفي خلال شهرين بس مخزون الطعام هينتهي من العالم تماما. ومن الذعر اللي الناس فيه هيحاولوا الحصول على حل في البحار والمحيطات، ويا ريتهم ما حاولوا، لأن هتحصل مرحلة جديدة من الإبادة للبشر. هتكون أسماك القرش البيضاء أكتر جنود البحر خطورة في الحرب مع البشر. بس طعمه حلو قوي. طعمه حلو؟ قوة فك القرش بتوصل ل 1800 كيلو جرام لكل سنتيمتر مربع، والبشر بتتحمل لغاية 80 كيلو جرام بس. فطبعا فرصتنا في الانتصار صفر. وخلي بالك فكوك القرش بتقدر تاكل أي شيء. أي شيء؟ أي شيء؟ أيوة طبعا، حتى العمود الفقري والصلب. الأسماك الذهبية بقى هي الأكثر ضررا، لأن ذاكرتها بتحتفظ ب10 ثواني بس من حياتها، فعشان كده مش هتحارب البشر لفترة طويلة. اللي هينجوا هيطوروا تطعيمات ضد عدوانية البشر تجاه الحيوانات، وهيجربوها على البشر، وهتتوقف لما تيجي الموجة الثالثة والأخيرة من الهجمات، واللي المرة دي هتيجي من السماء. الحمام أو طيور السلام هيكونوا هم المحرضين. بس بصراحة طعمه محشي بالفريك فريك. تعرف إن الحمام ممكن يحمل أكتر من 90 نوع مختلف من مسببات المرض، وده هيؤدي لانتشار أوبئة خطيرة في الجنس البشري. والمفاجأة إن العصافير هي اللي هتقود ثورة الطيور، لأن العصافير تعتبر أذكى الطيور، لأن كل 100 جرام من وزنها فيه 4 جرامات مخ. وأنا اللي كنت مفكرها عبيطة. طب تخيل إن في الحصان كل 100 جرام فيه 1 من 10 جرام مخ. يا خراشي، أمال الحمار هيكون فيه قد إيه؟ آخر حد هينجو من البشر هيكونوا مستخبيين تحت الأرض مع بعض مجموعات، بس الفئران هتاخد دورها وتهاجمهم. عادي هنطلع نجري مش هنغلب، هننط في الترعة. انسى يا عمرو، الفئران تقدر تعوم 3 أيام متواصلة من غير ما تبطل، وبتعرف تنط على سيادتك لمسافة 2 متر الأعلى، وهي في الحقيقة أذكى من القطط. كمان في دراسة بتقول إن الفئران ظهرت على كوكب الأرض قبل البشر بحوالي 48 مليون سنة، أغلب الحيوانات عانت منها. طب ما عندهم حق يحاربونا، احنا كده ضيوف عليهم. طبعا اللي هيتفضل من البشر هيحاولوا الهروب للفضاء عشان يعيشوا على كوكب تاني آمن. طبعا كل الحرب دي لا جبنا فيها سيرة أسد ولا نمر، ولا اعتبرنا إن الدببة متوحشة، ولا إن في سباع وضباع وثعالب ولا أي حاجة من دي. قضيناها قطط وكلاب وحمام. بس تخيل بقى لو الحيوانات المفترسة اتدخلت. تعرف إنه بيموت 50 شخص كل سنة بسبب لدغات النحل، وكمان بيموت حوالي 1000 شخص بسبب العقارب، وحوالي 1,000,000 إنسان بيموت سنويا بسبب ناموس الملاريا. وفي نفس الوقت اللي بتشوف الفيديو ده بيكون 6 أشخاص تم قتلهم بالفعل، بس بيكونوا ماتوا على يد بشر تانيين مش بسبب الحيوانات. للأسف كل 37 ثانية بيحصل جريمة قتل على كوكب الأرض، والبعض بيعتبر البشر هم أخطر أنواع الحيوانات على البشر نفسهم. لو عجبك الفيديو اضغط إعجاب وسجل بالقناة واعمل شير. فكر، تأمل وتخيل معانا.